السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اخبار المشاهير مع كريمة. سعد المجرد الفنان ديالنا اللي عزيز على قلوبنا كاملين حنا كمغاربه، من بعد العودة ديالو للمغرب هو غابر والجمهور ديالو كيتسائلوا سعد شنو عنده، شنو اللي مغبرو. يعني موالفين دائما الخرجات ديالو كيكونوا بعمل جديد اللي كيكون بطبيعة الحال غنائي ولا ديو مع احد المشاهير. فهاد الغبرة اللي غبر دفعات الناس يتسائلوا. فسعد المجرد مباشرة من بعد الرجوع ديالو اصيب باكتئاب حاد. راكم عارفين الظروف اللي عاشها ماشي سهلة على اي واحد فينا، ولكن الحمد لله ان شاء الله يتجاوزها وكل شيء ان شاء الله غادي تبقى غير هضره وحديث، ونتمناو نشوفوا في عمل ديالو كيف ما ولفنا. والله يسهل على الجميع والله يشافي الجميع. كنعرفوا ان الاكتئاب بالاخص الحاد كيكون ماشي ساهل، ولكن الحمد لله عنده والدي، عنده محيط زوين اللي قدر يخرجوا منها.